في درس المابينج راح تلقي قانونين موجودين عندك. القانونين هذول بيمثلوا فوليوم، راح أحسب فوليوم اللي هي الفوليوم اللي محتاجاها أعمل كت أو فيل في المكان، في مكان معين. طيب في منطقة معينة عندي أحسب كم الفوليوم اللي محتاجة أخذ من، مثلا عندي منطقة مرتفعة محتاجة أنا أشيل من التراب عشان تصير على المستوى اللي أنا محتاجاه، أو بالعكس أزيد أردم عشان يوصل الفوليوم اللي أنا، المستوى اللي أنا محتاجاه. فحيكون تقريبا شغلة زي هيك. عندي ستيشن مثلا هنا، الستيشن هاي هذا مثلا مستواها هذا، وبعدين ارتفعت أنا بالستيشن الثانية، ارتفع المكان. طيب فحيكون شغلة زي هيك، إني أنا محتاجة، حيكون شكله تقريبا زي هيك مثلا، خلنا نقول هيك، إني أنا محتاجة مثلا من هاي الناحية أعمل شوية كت، أشيل من الأرضية من التراب مثلا، وهنا بالعكس أعمل فل شوي على أساس أوازن يصير على نفس المستوى مثلا. طيب فالفكرة إنه أنا حيكون عندي منطقتين أنا عارفة مثلا مقاس معين، هنا حيمثل هذا الشغلة زي اللي هو إيش بنسميه، شبه منحرف، ترابوزويد. طيب وحيكون من الناحية الثانية عندي تقريبا شكل ثاني نفس الشي، وموصلين ببعض، وحسب الفوليوم اللي بالنص بينهم. طيب الفوليوم هاي محتاجة أحسبها. كيف أحسبها؟ القانون الأساسي الأسهل هو الفوليوم equals area 1 plus area 2، الاريا الأولى هذه بلس الاريا الثانية مضروبة في ال اللي هو distance between them على 2 مقسومة على 2. طيب لو أنا محتاجة يكون يعني precise أكثر الفوليوم اللي بدي أحسبها، راح أحسب بالهذا اللي هي بريزمويدال فورميلا كأنها اسمها. المهم لما تطلب هذه الفورميلا، لما تقول لك احسبي بالبريزمويدال فورميلا، راح تحسبي بهذا القانون. إذا ما طلبت بس قالت لك احسبي الفوليوم، راح تحسبي بهذا. طيب فهذا القانون راح يعطيني more precise، الفوليوم حتطلع more precise. طيب لو نيجي نحسب الفوليوم بهذا الاريا، طبعا الاريا تبعت أي ترابوزويد الشبه المنحرف هذا، أو طيب عندي أي اريا حيكون عندي دائما قاعدتين، هاي القاعدة الأولى، هاي القاعدة الثانية. فمجموع القاعدتين اللي هي هذه الأولى هذه الثانية، مجموعهم قسمة 2 في الارتفاع. طيب فلو نرجع نعيدها، هذا الهايت في القاعدة الأولى، يعني القاعدة الأولى حجمعها مع القاعدة الثانية، خلنا نسمي القاعدة الأولى هاي المسافة 1، هاي المسافة 2، وهذا الهايت. طيب ومعناته هاخذ 1 بلس 2، حقسمهم على 2، المسافتين هدول حقسمهم على 2، بعدين أضربهم في الهايت. طيب الهايت هذا الاريا، يعني حسب الاريا الأولى لحالها، بعدين الاريا الثانية لحالها، بعدين راح أضربهم في ال اللي هي distance between them، وراح أقسم على 2. لو نيجي هنا الفوليوم الثاني اللي هي more precise volume، A1 الاريا الأولى عادي، A2 الاريا الثانية مضروبة في L، وهنا التقسيم على 6. إيش 4 AM؟ 4 مضروبة في AM. ال AM هي متوسط الاريا، متوسط الاريا الافريج اريا، أو اللي زي الاريا in the middle. يعني كيف راح أحسبها؟ ما راح أجي أحسب اريا 1 واريا 2 أجيب المتوسط، لا، لازم أجيب المتوسط لكل مقاس. مثلا أنا عندي في هذا الشكل، أنا عندي هذه القاعدة اللي فوق صح، وهذه القاعدة الفوق الشكل الثاني الاريا 2. راح أمسك هذه القاعدة وهذه القاعدة أجمعهم أقسمهم على 2، راح يطلع لي رقم، هذه بتصير القاعدة تبعت في النص. طيب بعدين نفس الشيء القاعدة 2 اللي تحت، وهنا القاعدة اللي تحت، راح أجمع القاعدتين اللي تحت وأقسمهم على 2، راح تطلع لي القاعدة اللي بالنص
هنا، والارتفاع نفس الشي، حمسك الارتفاع هذا والارتفاع هذا أجمعهم أقسمها 2 حطلع الارتفاع بالنص. بعدين الأرقام هذه طلعتها اللي هي متوسط الأرقام تبعت الاريا 1 و 2، متوسط أرقامهم راح أمسكها وأحسب فيها AM اللي هي area in the middle. طيب بعدها راح أعوض بالقانون. فهذا شوي بده شغل أكثر، بحتاج حسابات أكثر من القانون الأول. طيب راح أطلع متوسط كل رقم القاعدة الأولى والقاعدة الثانية والارتفاع، هطلع متوسطهم، بعدين ححسب الAM الاريا in the middle. طيب لو نيجي نشوف السؤال الأول إيش حطتني. السؤال الأول قالت لي إنه عندي داتا، طبعا هي الداتا اللي عطتني إياها لو نشوف بدون الحل عطتني هاي الداتا. طيب قالت لي station وقالت لي كم الكت. طيب وطلبت إيش calculate the volume، طلبت calculate the volume وقالت لي distance between each station 100 feet. طيب فطلبت أحسب الفوليوم between أول ستيشن لحد آخر ستيشن، فراح أحسب الفوليوم between كل ستيشن والثانية، وبالأخير راح أجمع كل الفوليومز. طيب وطلبت طبعا الديستنس كمان بالكيوبيك ياردز، فراح أحول بعد ما حسبت بالفيت راح أحول باليارد، بس هي عطتني أصلا إنه الكيوبيك يارد equals كيوبيك فيت قسمة 27، فهذا سهل تقسيم 27. الفكرة اني حبدأ هنا اشوف المسألة، حبدأ شوي شوي. اول شي ستيشن عندي من هذه الستيشن الاولى لحد الستيشن الثانية، هي عطتني لاحظي هنا cut end area، اعطتني الاريا اللي هي area 1 و area 2، فانا ما بحتاج اقعد احسبهم، ما عطتني ارتفاع القاعدة اللي فوق والقاعدة اللي تحت. يعني لو عشان نحسب الاريا لازم تعطينا شكل زي هيك، لما تعطيني شكل زي هذا عطتني القاعدة اللي تحت والقاعدة الفوق وارتفاع الشكل هذا. نفس الشيء بالنسبة للشكل الثاني، القاعدة الفوق والقاعدة اللي تحت والارتفاع. طيب لما تعطيني اياهم هيك لازم احسبهم، اول احسب كل اريا لحال بعدين اعوض. هنا سهلت علي في المسألة انها جابت لي الارياز جاهزة. طيب خلاص انا بعرف الاريا هذه، بعرف الاريا هذه، فايش حمسكها وحعوض بالقانون على طول. عطتني الاريا الاولى وعطتني الاريا الثانية، عوضتهم اريا 1 واريا 2، ضربتهم في distance between them اللي هي قالت لي between كل station والثانية في 100 feet. طيب ضربتهم في هذه 100 feet، وبعدين طلعت قسمت على 2 زي ما هنا مبين في القانون، قسمت على 2 وطلع لي كم قيمة الفوليوم اللي between station الأولى والثانية. طيب نفس الكلام مسكت في station between the stations اللي بعدها، بس ضربت جمعت two areas اللي هي هذه مع هذه، بعدين ضربتها في ال اللي هي قالت لي 100 distance between two areas أو two stations، بعدين قسمتها على 2 طلعت volume. نفس الكلام في اللي بعدها لين ما طلعت كل two stations مع بعض كم الفوليوم between them. طيب يعني هنا عند آخر station أخذت 108 الاريا تبعتها، وتبعت اللي قبلها 274، جمعتهم وضربتهم في 100 اللي هي distance between them، وفي الأخير طلعت الفوليوم تبعها. طيب الفكرة انها بدل ما تطلب الفوليوم بالفيت سكوير بالفيت كيوب، طلبته كيوبيك يارد. طيب فهي قالت لي انه الكيوبيك يارد هو كيوبيك فيت قسمة 27، فمعناته حمسك الفوليومز اللي طلعت لي راح امسكها قسمتها على 27، كل رقم حقسمه على 27 راح يطلع لي قيمته بالكيوبيك يارد، الفوليوم بالكيوبيك يارد. طيب طلعت كل رقم فيهم ببساطة حاجي اجمعهم كاملين عشان يطلع لي كم الفوليوم بتوين اول ستيشن واخر ستيشن اللي هو المطلوب، الفوليوم بتوين ستيشن 10 و 15 اللي هي هذه اول واحدة واخر واحدة. لما اجمعهم بطلع التوتل. فهنا سهل كان انه انا عندي الاريا محسوبة، بس عوضت بالقانون على طول، وما حددت لي انه بالقانون اللي مور بريسايز، ما قالت لي بالفورميلا هذه، فانا عوضت بالقانون السهل اللي هو
في الارياز، الاريا 1 واريا 2 بس. طيب لو نيجي هنا عند السؤال الثاني، calculate the area of cross section، طالبة area. طيب cross section that has breadth of formation as 10 meters. ايش يعني breadth of formation؟ اللي هو الآن انتي تخيلي اتفقنا انه الاريا تقريبا صايرة شغلة زي هيك صح؟ breadth of formation تقريبا عندي شبه منحرف او شغلة زي هيك. قالت لي انه هذا الجزء formation اللي هو يعتبر تحت الأساس اللي تحت عندي 10 متر. أوكي، بعدين قالت center height as 3.2 meters. طيب فلو جيت هنا center height معناته بالنص هنا طالع 3، هذا الهايت 3.2 and side slopes as 1 vertical to 2 horizontal. إيش يعني 1 vertical to 2 horizontal؟ معناته المسافة اللي vertical and slope ما عطتني السايد سلوب كم، بس قالت لي إنه كل قيمة الvertical السلوب إن الvertical الآن السلوب مقسم لقسمين صح؟ السلوب دائما عندي جزء اللي هو أو two components الhorizontal والvertical. كل القيمة إذا كانت 1 vertical معناته حتكون 2 horizontal، يعني الرسمة عشان تكون أدق المفروض بالعكس، كل ارتفاع 1 vertical حيكون باله 2 بالhorizontal. طيب فمعناته لو نيجي نشوف كيف الشكل مثلا حيكون هنا، معناته هاي المسافة طيب هي ضعف هذه المسافة صح؟ ونفس الكلام من هنا حيكون عندي سلوب، المسافة هذه من هنا لهنا هي ضعف المسافة هذه. يعني لو قلنا انه هنا مثلا x حيكون هنا 2x، ونفس الكلام هنا لو هنا قلنا مثلا ارتفاع هذا x يكون هنا 2x. وطبعا على كلامها انه side slopes as 1 vertical to 2 horizontal معناته نفترض انه السلوب هنا نفس السلوب هنا. طيب فالآن ايش قيمة الاكس؟ انا بعرف قالت لي انه الهايت 3.2، فالفيرتيكال كومبوننت تبع السلوب حيكون مساوي، شوفي من الشكل مساوي لإله اللي هو 3.2 صح ولا لا؟ نفس الكلام من هنا 3.2. طيب انا عشان احسب، اتفقنا هنا عشان احسب شبه المنحرف لازم احسب هنا عندي قاعدة وهنا عندي القاعدة الثانية، لازم اجمعهم القاعدتين أقسمهم على 2 وأضربهم بالارتفاع. أنا بعرف الارتفاع الهايت. طيب باقي لي أعرف إيش؟ باقي لي أعرف، وبعرف القاعدة الأولى تحت هذه، باقي لي أعرف القاعدة الثانية صح؟ هذه القيمة القاعدة الثانية إيش؟ عبارة عن إيش؟ لو نيجي نتخيل الشكل حيكون عندي هذا الجزء اللي هو 10 صح؟ مو هو هنا هذا الجزء 10 هو هذا 10 صح؟ وهذا الجزء باقي لي أعرفه، هذا الجزء وباقي أعرف هذا الجزء. لو تشوفي حسب الرسمة زي ما احنا قلنا انه الارتفاع 3.2 هو نفسه الvertical component تبع السلوب اللي هو 3.2 حيصير لأنه نفس الشكل. طيب فمعناته الجزء هذا أنا بعرف من هنا لهنا اتفقنا 10، الجزء هذا اللي أنا ناقصني هنا حيكون كم؟ حيكون 2x صح ولا لأ؟ اللي هو نفس الهوريزونتال component تبع السلوب اللي هو 2x، وهنا نفس الكلام 2x صح؟ فمعناته عندي ايش؟ 3.2 اللي هي الاكس اتفقنا صح؟ انا كيف احسب الاكس هذه؟ 3.2 اتفقنا هي الاكس اللي هو الفيرتيكال ديستانس، لو ضربتها في 2 حطلع الهوريزونتال لانها قالت لي كل 1 vertical equals 2 horizontal، فمعناته 2 في 3.2 حتعطيني كم؟ حتعطيني رقم اللي هو 6.4. 6.4 هي المسافة هذه من هنا لهنا 6.4، ونفس الكلام هنا نفس المسافة 6.4 صح ولا لا؟ لو جمعت 6.4 زائد 10 زائد 6.4 حيطلع لي الرقم اللي هو المسافة هذه اللي هي حتطلع 22.7
8. طيب هي هذه المسافة. حيصير ببساطة الموضوع حيبقى لي إني أنا عندي القاعدة الأولى وعندي القاعدة الثانية. عندي 22.8 القاعدة الأولى زائد 10 القاعدة الثانية، حقسمهم على 2، بعدين حضربهم في الهايت اللي هو 3.2 وراح يطلع لي الجواب اللي هو حيطلع 52.48. طيب لو تيجي تشوفي هي كيف حلت المسألة، تقريبا حلتها بنفس الفكرة. جابت سمته W، هذا اللي هي القاعدة الثانية سمتها W، بعدين جمعت B اللي هو هذا الجزء سمته B اللي هو 10، جمعته مع ضربت 2 في 2 في 3.2. زي ما احنا ضربنا 2 في 3.2 عشان نطلع هذا الجزء، هي ضربته في 2 على أساس هو مكرر مرتين. هذا الجزء عندي مرة يعني هذه القيمة نفسها هذه القيمة، فقالت 2x أو 2 في الإس سمته 2 في إس مضروبة في 2 كمان عشان أنا عندي القيمة مرتين. بس بالأخير مدام أنتي فاهمة إيش الفكرة فما هو قانون ينحفظ يعني. هذا هي شافت حسب لما رسمت الرسمة وكيف طلع الشكل هذا الجواب، فنفس الحل طلع معاها 22.8. وبعدين الاريا اوف كروس سكشن عوضت بالقانون اللي هو جمع القاعدتين قسمة 2 مضروب في الهايت اللي هو 3.2 وبطلع لي الاريا، وبس هنا المطلوب بس الاريا. طيب هذا السؤال الثاني. لو نيجي للسؤال الثالث، السؤال الثالث قالت لي use the Prismoidal formula to compute the volume. طيب حاجي أحسبه الآن. area 1 إيش اتفقنا؟ area 1 قالت لي هذه القاعدة الأولى 6 والقاعدة الثانية 7.5 والارتفاع 6. معناته إيش؟ كيف هحسب area 1؟ area 1 حتكون equals 6 زائد 7.5 اللي هو القاعدتين مجموعهم قسمة 2 مضروب في 6. طيب مضروب في 6 هذا area 1. بعدين حاجي أشوف area 2 حتكون إيش؟ 6 زائد 11 قسمة 2 مضروبة في 11 صح؟ 6 زائد 11 القاعدتين مجموعهم قسمة 2 ضرب 11 اللي هو الارتفاع هيعطيني area 2. طيب الفكرة هنا أنها قالت لي أستخدم الفورميلا هذه اللي حتطلع لي volume more precise volume. طيب عشان أطلع هذه القيمة إيش هعمل؟ اتفقنا حنمسك كل قاعدتين، القاعدة مع القاعدة حنجمعهم ونقسمهم على 2، حنجيب زي متوسط لكل واحد منهم لأنها area in the middle. هذه area in the middle فراح أحسب كل واحد لحاله. يعني راح أجي أجمع 7.5 زائد 11 أو حقول 7.5 زائد 11 قسمة 2 equals حيطلع لي رقم. هذا الرقم هو القاعدة اللي حستخدمها القاعدة الأولى للاريا in the middle. طيب نفس الشي حمسك الارتفاع هذا اللي هو 11 والستة اللي هي الارتفاع هنا 11 و6 حجمعهم وأقسمهم على 2 حطلع القيمة تبعت اللي بالنص 11 زائد 6 قسمة 2 طلعت متوسط الارتفاعات. نفس الشي حسوي للقاعدة الثانية اللي هي 6 القاعدة هنا 6 وحجمع معاها 6 وبعدين حقسمهم على 2. طبعا هنا حيطلع نفس الرقم بس يعني هنا حيتختلف، حيطلع لي متوسطهم، هنا حيطلع لي متوسطهم. هذه الأرقام الثلاثة اللي بتطلع لي راح أستخدمها لحساب ال area in the middle اللي هي حتكون مجموع القاعدتين هدول حقسمهم على 2 وحضربهم في الارتفاع. طيب بعد ما أحسب خلص أنا صار عندي area 1 و area 2 والاريا in the middle حاجي أعوض بالقانون اللي هو area 1 plus 4 area m plus a2 مضروبة في l على 6. لو تيجي تشوفي حلها سوت نفس الطريقة، حسبت area 1 بعدين حسبت dimensions، ما باخذ متوسط الارياز، بحسب الدايمنشنز تبعت am اللي هي حتكون متوسط القاعدتين الأولى ده متوسط القاعدتين الثانية ومتوسط القاعدتين الثالثة. بعدين حسبت الاريا ام اللي هي الاريا in the middle، حسبت اريا 2، بعدين بعد ما حسبتهم صار عندي 3 areas جيت عوضت بالقانون.
area 1 عوضت فيها 4 في ال AM plus area 2 وضربتها في ال distance between them اللي هي هذه distance 25 وقسمت على 6 وطلعت الجواب الفوليوم اللي بحساب الفورميلا هذه. طيب هذه الأسئلة ممكن تيجي على المابينج.